الحمد لله باسق العطاء ومجيب الدعاء، أحمده سبحانه على السراء والضراء حمدا يملأ الأرض والسماء وما بينهما مما يشاء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الديان ذو الجود والإحسان، يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير، خير من تضرع إلى الله تعالى في السراء والضراء وأرشدنا إلى خالص الدعاء، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الذين يتضرعون إلى ربهم في سائر الأوقات ويسارعون إليه في الخيرات. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. صدق الله العظيم. رئيس الحفل الميمون، أساتذتي الكرام، الضيوف المبجلين، أصحاب الحكم وإخوة الطلبة، إن الحديث الذي أود أن أتحدث عنه اليوم هو الاستعداد للمستقبل. إن التفكير في المستقبل والتخطيط له من أهم الأمور التي يجب أن نعيرها انتباها في حياتنا اليومية. نحن جميعا نسعى لتحقيق النجاح في الحياة، ولكن النجاح لا يأتي إلا بالتخطيط الجيد والعمل الجاد. إن الإسلام يشجعنا على الاستعداد للمستقبل في كل معاملات الحياة، سواء كانت مادية أو روحية. في القرآن الكريم نجد العديد من الآيات التي تحثنا على الاستعداد للعمل والاستعداد لما هو قادم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم آياته: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. هذه الآية الكريمة تؤكد على أهمية العمل، وإن الله سبحانه وتعالى يراقب أعمالنا ويجازينا عليها. وقد جاء في الحديث النبوي الشريف عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قامت الساعة وبيد أحدكم فسيلة فإن استطاع ألا يقوم حتى يغرسها فليغرسها. هذا الحديث يلقننا درسا عظيما في أهمية العمل وعدم التواني حتى في أصعب الظريف، حتى وإن كنا نعلم أن الساعة ستقوم. أيها المؤمنون، لا شك أن الاستعداد للمستقبل يتطلب منا التخطيط المادي والتفكير في كيفية إدارة أموالنا وأوقاتنا. في الحديث النبوي الشريف عن الوقت قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيها كثير من الناس، الصحة والفراغ. فيجب علينا أن نصرف وقتنا بشكل صحيح، وأن نخصص وقتا للعمل ووقتا للعبادة ووقتا للراحة. أما من ناحية الأموال فيجب أن نتعلم كيف نكسب الرزق الحلال وكيف نخطط لإنفاقه بما يرضي الله. أيها الأحبة، الاستعداد للمستقبل لا يقتصر فقط على الجوانب المادية، بل يشمل أيضا الاستعداد الروحي. إن العمل من أجل آخرتنا هو الأهم، فيجب أن نعمل جاهدين على تقوية علاقتنا بالله سبحانه وتعالى. في الحديث الصحيح قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لا يؤمن بالقدر خيره وشره فقد كفر. فيجب أن نؤمن بقضائه وقدره، وأن نعلم أن المستقبل بيد الله. على المسلم أن يسعى جاهدا في تحسين علاقته بالله سبحانه وتعالى من خلال العبادة والقيام